بصراحة. الحقيقة احنا كتير ترددنا بإقامة هالحفل وتم تأجيله أكثر من مرة بسبب أكيد الظروف الصعبة اللي عم يمرقوا فيها أهالينا والناس اللي بنحبهم بغزة، وأكيد بسبب العدوان البشع على جنوب لبنان والمجازر اللي عم ترتكب بحق الأطفال والشباب والكبار بالسن بغزة حالياً. لكن رغم كل الألم اللي عم نحسه وكل البشاعة اللي عم نشوفها خلف شاشاتنا، كان خيارنا الاستمرار قدر الإمكان باللي نحن قادرين إنه نساعد فيه. وجودنا اليوم كتير مهم، وجودنا موجود، نحن موجودين لندعم الشباب والأطفال لنقدر ننفذ هالبرامج اللي بتوعنا بالوقاية من أي سلوك خطر، من الإدمان، من الكحول، من القلق، من الاكتئاب، من الانتحار، النسب اللي كتير عم ترتفع بعالمنا من بعد المآسي اللي عم نمر فيها وبالأخص بلبنان بسبب الأزمة الاقتصادية، انفجار 4 آب، الزلزال، الكورونا وهلم جرى. فأنا كتير حابة أشكركم جميعاً على وجودكم معنا اليوم ودعمكم دائما. نحن موجودين لأنه واجبنا نسلط الضوء على قضية بتجمعنا وهي الصحة النفسية والعقلية لأطفالنا. نحن موجودين لنشر الوعي، لنساندهم، لندعمهم، ولنكون منتورز لهم. اليوم عم تستقبل منتر أريبيا عندك لهدف خيري، وهيدي مش أول مرة بتحيي بلسان حفلات خيرية. قد ايه بتحس بفرح أنت عم بتساعد بهيك مبادرات؟ لكن أنا خلقت ببيت فيه كتير حب، وأنا بالنسبة لي اللي بحب يعطي. أنا مين هذا المحل مفتوح لمين ما كان بده يساعد، وانا اولهم. وانا بالنسبه لسوريا انا مش عم بعمل شيء، انا محل وفاتحينه وعم نلعب موسيقى. نحن يعني الافور اللي عم نعمله نحن كثير صغير بالنسبه لهن اللي عاطين حياتهم لهالشغله. انا مع سوريا مع منتر اريبيا من صار لي كم سنه، وانا ممبر اوف ذا فاميلي يعني. خبرنا عن دورك بلجنة التحكيم بمسابقة الأفلام والأغاني لتمكين الشباب. أنا بالأغاني يعني الألحان والتوزيع والكلمات، أنا ونزار فرانسيس مع بعض. يعني بتعرف نحن خلقنا ببلد صعب، بلد فيه حرب. أنا خلقت بال 76 يعني وقت بلشت الحرب. we are fighters. بدنا نعلم الشباب انه نبعد عن الاكتئاب، وبدنا نكون واحد قبضاي ويضل محارب يعني، لان الحياه صعبه منا هينه. بالاعياد موجود بلبنان بين حفلتين، على اللبناني بكازينو لبنان وحفله ليله راس السنه بفينيسيا، بالاضافه لتواجدك بلسان. شو بتخبرنا عن الحجوزات والاقبال؟ لكن هيدي عن جد بدي له ثانك يو لامين ابياغي، لانه هو يعني اذا بدك قال لي عندي هول الليلتين بدي اعمل حفلتين لميشيل فاضل يعني. وامين انا اصحابي انا وصغار، البيع بعقد يعني بصير رح يفولوا يعني بكره بعد بكره بنفول قبل بجمعه تقريبا. انا بين استوديو وبين لسان وبين سفري ما كنت عم بعمل كونسرت، بس هلا يعني ما عملنا اجتماع مع بعض وبدي اعمل كونسرت ارجع، وهلا عم بفتح بدبي كمان يعني. في كثير شغل يعني. شو امنيتك للسنه الجديده؟ يا عم السلام ونخلص فلسطين المحتله بطل المحتله وما نقعد نشوف اولاد صغار عم بيموتوا. هيدا اهم شغله. شو مشاريعك المستقبليه؟ لكن كل هول ما بدي. لا كتر خير الله، ام جود وضلنا بصحه منيحه. بس ألبومك الجديد وين صار؟ ألبومي خالص، وصورت كليب بمصر كمان، بس ما نزلناه لانه ورا الحاله ما قلنا لا لنا عين ولا لنا قلب يعني مش بوضع هلا نظهر شيء. لا للسنه الجايه بنشوف وقت تروق الحاله ويصير سلام بالعالم العربي كله، ساعتها بنفكر. قد ايه مهم اليوم مشاركتك بهالحدث مع منتر اريبيا، خاصة انك من الاسماء المشاركة دائما مع هالمؤسسة؟ انا مع منتر اريبيا من 2018 2019، بروح وبحضر كل حاجة في اي بلد إن كان في المنطقة العربية. مهتم جدا بمنتر اريبيا لاني شفت قدام عينيا يعني ايه تمكين شباب حصل من خلال منتر اريبيا، من خلال كل البرامج اللي بيعملوها في الفن وفي التمثيل وفي الاخراج وفي الموسيقى. ففخور ان انا موجود هنا النهارده. بافتتاح مهرجان الجونة السينمائي أطلقت أغنية لفلسطين تحت عنوان The World is Blind.
قد ايه بتحس اليوم الفن قادر يلعب دور بتسليط الضوء على هالحروب التدميرية والمجازر؟ انا بحس ان انت كاي انسان بيعرف اللي بيحصل في اي قضيه من الاخبار، فالاخبار بتديكي معلومات، بس الانسانيات اللي بتحصل جوه اللي بيحصل ده، يعني مشاكل الناس اللي بتحصل كده بتاخديها من الفن، بتاخديها من فيلم، تعرفي قصه ام بتدور على ابنها، بتاخديها من اغنيه. فانا بس بحس ان الفن هو الطريقه الوحيده اللي تقدري تتكلمي فيها في قضيه. سبق وانضميت لمبادرة جسور اللي أطلقتها منظمة الإسكوا، وهي أيضاً تختص بدعم الشباب. هل بتعتبر المشاركة بالأعمال الهادفة جزء من مسؤوليتك الاجتماعية كفنان؟ جدا، وبالذات الحاجات اللي فيها يوث امباورمنت، يعني اي حاجه تمكن اي حد، شباب او مراه او اطفال، انا دايما ما بتاخرش عنها. أغنية 3 دقات كانت الأغنية اللي عرفت العالم عليك، بس للأسف كأن شهرة هالأغنية طغت على كل شيء جديد قدمته. هل هيدا الشيء بيزعلك؟ لا ما طغتش، بالعكس، لا دي وجهة نظرك، بس هي ما طغتش، هي بالعكس، هي 3 دقات عرفت جمهور كتير قوي عني. يعني بتحس كل جمهور له أغنية محددة أو بتهدف لجمهور محدد؟ أكيد. شو مشاريعك الفنية الجديدة؟ بعد ذا وورلد از بلايند عامل بوز شويه لحد ما اشوف اللي هيحصل في الاحداث ايه في فلسطين، وبناء عليه هنشوف المشاريع الفنيه. موقع بصراحة أجرى معك مقابلة مفصلة وأصبحت موجودة على الموقع للي بحب يتابعها، بس اليوم حابين نسألك على يلي بيدفعك للمشاركة بهيك نوع من الفعاليات الهادفة. هيدا أقل شيء، أقل واجب نقدر نعمله نحن، خاصة كرمالة نكون عم نحط ايدنا بايد التينيجرز مثل هالموضوع اليوم يلي له علاقة بالاكتئاب عند المراهقين. فهذا المطرح مفروض انه يعنينا كلنا، يعني مفروض نحن كجسم فني نكون عم نتحرك انسانيا، لانه هذا الشيء بيهدف لبناء مجتمع سليم بالمستقبل. يعني هلا منه كتير سليم يعني، بس عم نجرب نظبطه شوي. برأيك بتخلص الصداقة بين الممثلين مع انتهاء أي مسلسل؟ ومع مين بعدك على تواصل مع أسرة ستيليتو؟ بتخلص الصداقة؟ لا مش لازم يعني، لأنه يعني مفهوم الصداقة مش لازم يكون موسمي، هو مش إنه حسب المواسم، إذا عم نشتغل أصدقاء، إذا ما عم نشتغل مش أصدقاء، لا. وبعدني على اتصال فيهم كلهم لشباب وصبايا ستيليتو، أنا بالنهاية عشنا مع بعض فترة كتير طويلة يعني. بعد أسبوع تقريباً نحتفل بعيد الميلاد، مع مين بيقضي كارلوس العيد؟ مع العائلة أكيد، مع أهلي، مع أمي وبيي وإخواتي وأولادهم. لعيد السنة حزين بفلسطين، هل أنت مع يلي دعوا لإيقاف كل الفعاليات تضامناً مع غزة؟ حسب فعاليات شو؟ يعني الفنية. ليكي أنا بالنسبة لي كل واحد يعمل اللي بيريحه، يعني إذا حدا حاسس حاله بده يوقف شغل بيقدر يوقف، وإذا حدا حاسس حاله منه قادر يوقف شغل بيقدر ما يوقف. يعني هون صار في حرية شخصية هون، بس أهم شيء نعرف إنه ما حدا بيعرف شو في بقلب التاني. شو أمنية كارلوس للسنة الجديدة؟ أول شيء تخلص الحرب بغزة، يعني أول شغلة، وتاني شغلة نجرب نحن نضل عم نشتغل بلبنان كرمال ما بعرف نضل نبيع دينه للبنان عن صراعات ما بقى نقدر نحملها. هل رح تكرر تجربتك مع شركة الصباح؟ ايه طبعا، شو بيمنع؟ يعني اذا توافر ظرف كويس حتى نعمل عمل نحن اثنين كطرفين كفريقين مقتنعين فيه، اكيد لا، اكيد طبعا. هل صار في حكي بيناتكم لعمل جديد بعد النار بالنار؟ صار تواصل هي السنة، يعني في تليفون من قبل الشركة، ولكن أنا كنت التزمت، يعني مضيت عقد المسلسل الجديد مع جهة أخرى، وما في أي خصومة مع الشركة. علاقتي فيهم كانت وما زالت طيبة، وبتمنى لهم التوفيق أكيد، وباب التعاون مفتوح لقدام بإذن الله. شو رأيك بالدراما العربية المشتركة؟ هل سكرت الباب على المبدعين العرب من الكتاب؟ يعني فينا نقول قطع الأرزاق لأن بطلوا عم يستعينوا بالكتاب العرب؟ كتاب العرب بأي معنى؟ إنه اليوم الكاتب لبناني، المقصد هيك؟ يعني نحن عم نجيب مسلسلات جاهزة، فهون عم تنقطع أرزاق الكتاب العرب. اوكي، نحن عم نحكي عن المسلسلات المعربة، الفورمات يعني. لا ما في شيء بيلغي شيء بالاخير، يعني هذا نوع موجود ومطلوب. في جهة كبيرة مثل MBC بحاجة هذا المسلسل لحتى تعمل
مساحة عرض واسعة، وفي جمهور عم يحبه، ولا يعني أكيد هذا النوع ما بيلغي غيره يعني. بعد شوي ما راح يبطل في مسلسلات أصيلة لأن هذا النوع حاضر، نوع وله جمهور بيحبوه، والأنواع الأخرى حاضرة أكيد، وكل حدا له مساحته وكل حدا له فضاءه للتواجد والتعبير عن ذاته. طيب خبرنا شو جديدك؟ ب 2024 باذن الله في عمل قصير ميني سيريز مع الشريك والصديق الاستاذ الليث حجو، انتاج شركه باتالنس في دمشق. يكون مسلسل سوري يتصور كلياته بالشام. الله راد على الربيع مفروض هيك انه ننطلق فيه. تجربه شوي غريبه ومختلفه بالنسبه لي، ماني قاطع بهيك شيء من قبل. بتمنى هيك نعمل نتيجة منيحة وقيمة ونقدر نقدم للناس شيء كويس ويلقى مساحة رواج ومتابعة منيحة. superstar, Mr. أبو. مساء الخير عليكم. مبسوط قوي ان انا معاكم النهارده. بنك الارابيا والله قوي.